كتير مننا بيبدأ حاجة بحماس جدا وبعد كده يعدي اسبوع ويختفي. كم مرة قلت انك هتتغير ورجعت زي ما كنت؟ كم مرة حسيت انك فاشل لمجرد انك مش قادر تلتزم؟ المشكلة مش انك انت ما عندكش ارادة، المشكلة بس انك فاكر ان الارادة كفاية. ايه الفرق بين الارادة وانك تبقى منضبط بالحاجة اللي عليك؟ طب ليه ارادتك بتخلص بسرعة؟ ازاي تبني الانضباط حتى وانت مش فايق؟ طب ايه النظام البسيط اللي ممكن يخليك تكمل مش بس تبدأ؟ تعالى كده نتكلم عن الإرادة ضد الانضباط. الإرادة هو الشعور لحظي بالحماس، زي انك انت شفت مثلا حد بيلعب كورة فتحمست انك انت عايز تلعب كورة، او شفت واحد بيلعب لعبة معينة وشفته بقى بيلعبها حلو جدا ولعيب قوي ومنزل فيديو مبوظ الدنيا فتحمس انك تلعب. يعني من الاخر بيجي بعد فيديو تحفيزي او حدث كبير يحصل نابع من ادراكك انك هتعمل انجاز اكبر، بس هو احساس لحظي. الفكرة كلها انك انت عامل زي واحد صحي من النوم حاسس ان هو عايز يبدأ جيم، دي ارادة. بس الانضباط انك تروح الجيم بعد شغل 10 ساعات، تمشي في عز البرد وانت مش قادر تفتح عينك وتروح تصلي الفجر عشان انت وعدت نفسك. فلو ممكن اقولك ان في شاب قبل كده كان بيحاول يبدأ كتابة وكل مرة بيفشل لحد ما قرر انه يكتب سطرين بس في اليوم. بعد سنة بقى عنده كتاب. بنت كانت بتحاول تمشي على دايت وفشلت كتير، قررت تمشي 10 دقايق بس في اليوم. دلوقتي بقت بتجري بالساعة ونص وبرضه بتقدر تكمل. ليه دايما الإرادة مش كفاية؟ أي قرار بتاخده بيستهلك من قدرتك على المقاومة. لما بتفضل تقاوم الأكل أو التليفون أو الكسل بتتعب. في دراسة بتقول إن الإرادة عاملة زي العضلة، بتتعب والإرادة مش دايما موجودة. يوم بتبقى متحمس ويوم بتبقى مكتئب، يوم بتبقى نشيط ويوم جسمك مش مساعدك. لو اعتمدت على الإرادة بس كل حاجة في حياتك هتقف أول ما المزاج يتغير. والإرادة مشكلتها بتعتمد على مشاعرك، والمشاعر زي ما احنا كلنا عارفين متقلبة بطبعها. لما تبقى حياتك على حاجة مش ثابتة حياتك دايما هتبقى ملخبطة وهتبقى عايش مكركب. كل الناس عندهم إرادة بس قليل قوي اللي منضبط في حياته. والفرق مش في الحماس، الفرق في انك انت تستمر. تعال كده اسألك سؤال، فكر آخر مرة كنت متحمس فيها الحاجة واسأل نفسك بعد كام يوم الحماس ده راح. طب وقفت ليه؟ ازاي الواحد ممكن يبني انضباطه؟ قرر تعمل حاجة حتى وانت مش متحمس. اكتب حاجة، عادة، هدف نفسك تعمله وعلق جنبها جملة كده حتى وانا زهقان هعملها. الفرق الجوهري مش في اللحظة الحلوة، الفرق في لحظة التعب والزهق. اربط الحاجة او العادة اللي هتعملها بعادة تانية ثابتة. يعني انت دلوقتي حالا بتغسل سنانك كل يوم الصبح المفروض، بربطها بيها. هغسل سناني هقرأ صفحتين، هغسل سناني هكتب جملتين، اول ما اصحى هجهز هدومي، ما انت لازم تصحى، هجهز هدومي للجيم، هنزل الجيم. خليك واقعي في البداية، مفيش حد بيبدأ ب100 حاجة. ركز على حاجة واحدة تربطها بعادة مستمرة وامشي عليها لمدة شهر. حاجة واحدة. خلي الهدف بسيط انك انت تتكسف انك ما تعملوه، اللي هو قشطة ايه ده يعني ازاي ما اعملوش، يعني ده سهل قوي. ما تنساش انك انت تكافئ نفسك لو عملت حاجة زي دي. في كل نجاح صغير بسيط في اي تغيير بتحاول تغيره في حياتك كافئ نفسك عليه. احسب تمن الحاجة لما بتعملها ولما ما تعملهاش، واسأل نفسك ايه اللي هيحصل لي لو ما التزمتش. حطها قدامك، حط اللي هيحصل لك لو ما التزمتش عشان تفتكر ان كسلك مش هيبقى مجاني. وصدقني تمن الحاجة اللي هتعملها مش بس هتبقى عايدة ليك ولجسمك، لا ده احترام لنفسك. اتعامل مع نفسك كأنك مدير. المدير مش لازم يحب الشغل بس لازم يلتزم. وعامل نفسك كأنك موظف بتنفذ المطلوب منك بجدية علشان هتتحاسب لو الشغل ما خلص بالطريقة الصح. واسأل نفسك بعد كل ده سؤال مهم جدا، هل أنا لو بشتغل عند نفسي
هترفد ولا هترقى؟ هقولك على نظام جميل تجربه. 2 في 2 في 2. يعني ايه؟ يعني الصبح خد عادتين، عادة ثابتة وعادة متغيرة. بترتب سريرك كل يوم، اتمرن لك تمرين بسيط. عادة وسط اليوم، ساعة من غير التليفون وانت بتتمشى. اكتب 3 حاجات انت ممتن ليهم لنفسك، وطبعا مع النوم الثابت وده بالليل. ابدأ بالبسيط ومع الوقت زود بالتدريج، بس المهم انك انت تفهم انك انت مش محتاج بس يبقى عندك إرادة وبتتحمس، المهم انك تبقى منضبط. وفي بقى نصيحة ذهبية، ابدأ بحاجة تقدر تعملها وتكملها وانت في أسوأ حالة عندك، عارف انك عمرك ما هترفض انك تعملها مهما كانت ظروفك، ومهما كان في ايه في يومك هتعملها. يعني عندك كان في شخص بيصحى كل يوم بدري بيكتب جملة واحدة. خلي دايما الحاجة اللي بتعملها قريبة منك. يعني انت مثلا عايز تجدد انك انت تقرأ كتاب، خلي دايما الكتاب قريب من السرير عشان قبل ما تنام تمسكه وتقرأ. وعلى قد ما تقدر ابعد اي حاجة بتشتتك عنك، خصوصا في اول 10 دقايق بتعمل فيهم الحاجة المهمة دي، عشان لو اتلهيت اتنسيت. ايه رأيك كده تعمل حاجة لمدة 7 ايام، كل يوم حاجة؟ اول يوم هنختار عادة بسيطة نعملها لمدة 5 دقايق. تاني يوم هنكرر نفس العادة بس هنزود دقيقة. اليوم التالت اعمل العادة تاني بس اربطها بعادة ثابتة. اليوم الرابع اكتب الشعور اللي حسيته قبل ما تعمل الحاجة المهمة دي وانت مش عارف تستمر فيها، وبعد ما خلصتها، عشان شعورك مهم. اليوم الخامس لو بجد عملت ال4 ايام وراضي عن نفسك، كافئ نفسك بحاجة صحية. اليوم السادس انزل وشوف حد واحكيله على ال5 ايام الحلوين اللي فاتوا، وشوف نجاحك في حد تاني وهو بيقولك انت زي الفل. اليوم السابع قيم الاسبوع اللي فات، فكر في عادة جديدة تضيفها على العادة القديمة في الاسبوع التاني. من الاخر كده الحماس هيخليك تبدأ، بس الانضباط هو اللي هيخليك توصل. والإرادة بتخلص بس الانضباط هيفتكرك وهيلحقك في كل مرة الإرادة بتخلص فيها. ممكن تبقى اتحمست دلوقتي على اللي انا قلته لك وعايز تبدأ تعمله، بس الفكرة كلها انك ما فتحتش الباب على طول. فافتح الباب دلوقتي وابدأ، حتى لو بتتفرج عليا وانت عينك بتغفل، ده احسن وقت بجد تبدأ فيه وانت مش فايق. كل عادة بتعدي بيها في الاسبوع وبتستمر معاك وبتفضل، دي نقطة نور لحياتك بتقوي شخصيتك ومستقبلك. وزي ما احنا بنقول دايما والمعروف، الفرق بين الشخص الناجح والشخص اللي مش ناجح هو الالتزام. هتلتزم هتسلم وهتكسب. فيا سيدي اتمنى تكون التزمت وكسبت وكملت الفيديو للاخر، واتمنى تكونوا بجد بتستفادوا من كل حاجة، واتمنى تكون بجد مظبوط مع نفسك كده ومنضبط في كل امورك الحياتية، وما بتعديش كل فيديو من غير ما تكون منضبط انك انت تعمل اللي فيه، مش بس بتتحمس وتعديه. يبقى عندك ارادة وحماس، خلص الفيديو تقفل. انا اصلا ناسي انا كنت بتفرج على مين. اتمنى ما يكونش ده بيحصل. اتمنى تكونوا دايما مبسوطين. معاكم محمد صالح موكا. متنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد اول باول. انا برضو كتير جدا كنت بتحمس لحاجات ويبقى عندي إرادة شوية بسبب الحماس ان انا اكمل فيها واعملها وابدأها، وبنساها بعد ما اتحمست ب5 دقايق. ليه؟ لمجرد ان انا ما فكرتش اعمل في الحاجة اللي اتحمست فيها حاجة على طول. لو عملت حاجة وضفتها هفتكرها واكملها، لكن الفكرة ان انا بتحمس ويبقى عندي إرادة واقفل على كده وسلام عليكم. بس الحمد لله بدأت افهم وبدأت اخد بالي، واتمنى انت كمان تاخد بالك. وانا جاي النهارده عشان اقولك خد بالك، وهفضل وراك لحد ما تاخد بالك. فخد بالك واستناك ان شاء الله فيديو جديد زي ده المرة الجاية.